متتبعي قناة عوالم مختلفة، إذا مرحبا بكم من جديد في هذا الفيديو الذي سنتحدث فيه أو سنعمل على التعليق فيه على البنية التحتية بمدينة الرباط، ونخص بالذكر المحور الطرقي الذي يربط ما بين دار السكة وكذلك محطة الأداء سيدي علال البحراوي. هذه الطريق التي تعرف توسعة مهمة تشمل تثليثها على الجانبين. إذن مرحبا بكم وننطلق في هذه الرحلة. إذا متتبعي قناة عوالم مختلفة، إذا كما تلاحظون فالصورة معبرة جدا، فالطريق أصبحت ممتازة جدا. هذا بالنسبة للجهة اليمنى في اتجاه محطة الأداء سيدي علال البحراوي، كذلك نفس الشيء بالنسبة للجهة المقابلة بهذا المحور الطرقي. إذا تم الانتهاء من الأشغال بالنسبة لهذا المقطع الطرقي الأولي كما تلاحظون. إذا عملية التوسعة بطبيعة الحال وكما تعلمون أنها ستساهم في التخفيف من الضغط على هذه الطريق، خاصة في المناسبات وخاصة الأعياد وكذلك العطل، خاصة خلال فصل الصيف، حيث كانت تعرف هذه الطريق اكتظاظا كبيرا جدا من أجل الوصول إلى الطريق السيار أو كذلك من أجل الدخول إلى مدينة الرباط. إذن كما تلاحظون الأشغال ما زالت مستمرة وعلامات تشوير ما زالت موجودة على الطريق، بمعنى أن الطريق لم تنتهي بعد، فقط في بعض المقاطع. إذن على الجانبين كما تلاحظون عمليات الحفر والتوسعة ما زالت مستمرة، الآليات ما زالت موجودة كذلك. إذن هذا المقطع في اتجاه العرجات. إذا الأشغال تهم هذا المحور الطرقي والذي يبلغ طوله تقريبا 18 الكيلومتر. إذا في بعض أجزائه تم الانتهاء من الأشغال، بينما بعض المقاطع الأخرى تم الانطلاق في الأشغال من أجل الانتهاء منها في أقرب الآجال. إذا بعض المقاطع كما تلاحظون لم تنتهي بها أو لم تبدأ فيها الأشغال.
الطريق في جهة واحدة والتقليل من السرعة لتفادي حوادث السير لا قدر الله. إذا كما تلاحظون بعض المقاطع تم الانتهاء منها والباقي إذن في طور الأشغال. إذن ستكون هذه الطريق إضافة نوعية بالنسبة لمدينة سلا وكذلك المحطات الأداء. إذن كما تلاحظون آليات الأشغال من أجل القيام بعملية الإسفلت. إذن هنا نلاحظ الشاحنات التي تجلب الإسفلت من أجل تعبيد الطريق بالإسفلت الساخن. إذا لا تنسوا مشاهدينا الكرام متتبعي قناة عوالم مختلفة أن تدعموا القناة بالاشتراك وكذلك وضع إعجاب والتعليقات من أجل تقديم الأفضل. إذن كما تلاحظون فالأشغال مستمرة بهذا المحور الطرقي المهم الذي يربط ما بين بدال أو محطة الأداء سيدي علي البحراوي وكذلك مدينة سلا في اتجاه مدينة الرباط. كما قلنا التي تعرف نهضة تنموية مهمة في عدة مجالات منها الرياضة وكذلك البنية التحتية استعدادا للاستحقاقات الدولية سواء كانت في أي مجال من المجالات سواء اقتصادي أو اجتماعي أو غيره. شكرا لمتابعتكم وإلى اللقاء في فيديو مقبل إن شاء الله. لا تنسوا دائما دعمنا بلايك وكذلك كتابة التعليق والاشتراك في القناة. Audio Jungle.